بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله وانتم تشوفوا هذا الفيديو. أول حاجة نقولها فريمون سمحوا لي على هاد لو مي الله غالب، والله رانا مع دخلت على فاك مع لي انسكريبسيون ايتود مع لي زيتود رانا بدينا، يعني الله غالب والله ما لحقت، يعني فوق طاقتي هذا الشيء والله ما لحقت، وفريمون كنت شويه مريضه يبقى ما قدرتش ندير هذا الفيديو. ما يدعو لي ربي يقدرني وندير لكم ان شاء الله باذن الله كامل لي فيديو اللي تحتاجوه. نبداو على بركه الله. لا فوا باسي حبسنا هنايا في لا كومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران بلازميك. بيان سور هنا واش معناتها لا كومبوزيسيون شيميك؟ معناتها التركيب الكيميائي للغشاء الهيولي. باش نعرفوا اي تركيب، يعني تركيب اي عينه ايتو، لازم نستحضروا العينه. هاد العينه احنا راح نديروا هاد لي ريشيرش ايتو، راح نديروهم سور لي اون فا لي رياليزي سور دي زيماسي. هاد لي زيماسي هما عباره عن لي غلوبول روج، يعيطولهم لي زيماسي. نيسيسيت دابور ليزولمون دي ممبران. معناتها الحاجه الاولى اللي نحتاجوها هي نبداو نعزلوا لي ممبران بلازميك دو سي سيلول. معناتها راح نبداو نحو لي ممبران بلازميك تاع لي غلوبول روج. نقولكم كيسيون واش قالكم pour isoler et récupérer la membrane plasmique des hématies, je devrais mettre les hématies dans quel type de solution. نقدر نحطها milieu isotonique ou bien milieu hypertonique ou bien hypotonique. La réponse est le milieu hypotonique. علاش le milieu hypotonique? Parce que le milieu hypotonique c'est un milieu moins concentré que la cellule, ou bien moins concentré que le cytoplasme. Qui coule le milieu moins concentré que le cytoplasme, il sera un échange d'eau ما بين la cellule et le milieu. هذا l'échange يروح من le moins concentré vers le plus concentré. معناتها كي يكون le milieu moins concentré ou bien hypotonique, il sera un entrée d'eau dans la cellule. كي sera un entrée d'eau، هاد l'entrée d'eau واش حيدير؟ la cellule كي يكون عندنا hypotonique يعني le milieu hypotonique، il sera un gonflage pour la cellule، تولي la cellule gonflée. إذا كان très hypotonique معناتها حيكون الحديد الماء اللي يكون في الميليو يزيد يدخل. كي يزيد يدخل واش حيصرى؟ لا سيلول ليزي سيتادير راح تتكسر، راح تنفجر، يعني تتقطع. كي تتقطع يولي عندنا دي فراغمون تاع لي ممبران. هاد لي فراغمون تاع لا ممبران معناتها قطع من الغشاء الخلايا الهيولي. كي يكون عندنا هاد الاخر معناتها يولي عندنا خليط، نروحو نديرو اون سنتريفوغاسيون اللي تكون سور شرحتها لكم البروف. لا سنتريفوغاسيون هي عباره عن شغل التدوير هكا في واحد الاله في لابوراتوار. كي صرا هذه لا سنتريفوغاسيون تقسم لنا الخليط الكولو ولي سورناجون. سورناجون هو اللي يجي من الفوق ولو كولو اللي يجي من التحت. لو كولو هو اللي ندو منه لي فراغمون تاع لا سيلول تاع لا ممبران هذيا ونديرو عليهم لي زيتود. بعد ما نحطو لي زيماسي dans un milieu hypotonique واش يصرى un entrée d'eau et hémolyse. هاد l'entrée d'eau علاش قلنا بلي l'hypotonique moins concentré que la cellule que معناتها que le cytoplasme تاع la cellule واش يصرى un entrée d'eau. هاد l'entrée d'eau كي يصرى tellement le milieu est moins concentré que la cellule يقعد غير يدخل الماء، غير يقعد يدخل يصرى un hémolyse. هاد l'hémolyse معناتها rupture et fragmentation de la membrane plasmique des hématies. معناتها تصرى شغل تفجر وتقطع الغشاء الخلوي تاع هاد الخلايا تاع الكرة الدموية الحمراء. كي نديرو après la centrifugation, on obtient un culot contenant les membranes plasmiques fragmentées ou fantômes d'hématie. معناتها شنو؟ بعد ما نديرو centrifugation نتحصلوا على راسب، لو كولو معناتها راسب. هاد الراسب يحتوي على ماذا؟ يحتوي على قطع من الغشاء الخلوي. نديرو اناليز شيميك. لا ريزولتا تاع لي اناليز شيميك قلنا بلي لا ممبران بلازميك est constituée du 40% de lipides, 60% de protéines et très peu de glucides, de 5 à 10%. les résultats اللي تحصلنا عليهم après une analyse chimique واش راح نديرو؟ راح نشدو كل
مادتها يعني تعرفنا عليها اللي تتكون منها الغشاء الخلوي، ونديرو واش نعرفوا شنو هي الميزات تاعها. دوكا عرفنا بلي عندها 40% تاع لي ليبيد. لا ناتور تاعهم essentiellement sont des phospholipides de cholestérol et des glycolipides sont des chaînes glucidiques معناتها سكريه معناتها سلسله سكريه liées à des phospholipides sur le surface leur surface extracellulaire. معناتها هادو لي غليكوليبيد هما عباره عن سكريات مربوطه في لي فوسفوليبيد اللي تكون في لا فاس اكستيريور تاع لا سيلول. هذا هو الشكل تاع لي فوسفوليبيد. لي فوسفوليبيد اي اون موليكول امفيفيل معناتها بيبولير. واش معناتها امفيفيل او بيان بيبولير؟ بيبولير معناتها عندها دو بول، و امفيفيل معناتها عندها خاصيتين. لا تيت تكون هيدروفيل معناتها محبه للماء، اي لو كو يكون هيدروفوب كاره للماء كيما قريناهم في تيرمينال. لو كان تكونوا شفيتوا قرينا بلي لي فوسفوليبيد هما عباره عن جزيئات. هاد الجزيئات يعني عندهم خاصيه عندها خاصيتين، عندهم راس كاره للماء وعندهم ديل ديل محب للماء وراس غلط سمحوا لي، يعني راس محب للماء وديل كاره للماء. وهاوليك لو سيمبول تاعهم يقدروا يتمثلوا هكا، يعني هو هاوليك الاركتيكتور تاعو ويمثلوه لو سيمبول بهذا الشكل. على لي بروبريتي تاع لي فوسفوليبيد معناتها شنو هما الميزات اللي عندهم اللي تتميز بهم لي فوسفوليبيد. برومييرمون هاي ليك اتون نقراو قبل ليتود دي ممبران ارتيفيسيال معناتها صناعيه. هاد لي ممبران تكون مصطنعه مونطر كو لي فوسفوليبيد بلاسي اون ميليو اكو سون كابابل. معناتها كي نديروا لي فوسفوليبيد دون ان ميليو اكو عندهم القدره على capable d'auto-assemblage, auto-fermeture. واش معناتها auto-fermeture؟ حنا قرينا تاني في تيرمينال كي نحطوا لي فوسفوليبيد دون ان ميليو هاكو معناتها في وسط مائي، هذو لي فوسفوليبيد يبداو يتجمعوا، يحطوا الكوتي الكاره للماء مع بعضه والكوتي المحب للماء جهه الماء باش يفصلوا الماء عن يعني في هذاك باش ما يكونش باش ما يتلاقاش هذاك الكوتي الكاره للماء مع الماء. داكو vu leur caractère amphiphiles. احنا عرفنا بيبولار هذه واش معناتها amphiphiles بيبولار، قلنا بلي تات هيدروفيل et que hydrophobe. Les phospholipides peuvent s'organiser en bécouches. معناتها شنو يروح يتكونوا en bécouches. كوش معناتها كوش وحده، bécouche معناتها double couche. bécouche معناتها زوج لي كوش. les milieux extracellulaires pardon et milieux intracellulaires معناتها في الخلايا، الميليو تاعها البراني والميليو اللي داخل ايطون دي سوليوشن اكوز معناتها باسكو الماء كاين في داخل الخليه او خارج الخليه. لي فوسفوليبيد سورغانيز دون ليسباس اون دو كوش معناتها بيكوش معناتها كي نحطوا الاخر واش تروح كيفاش تروح تتكون هاد لي فوسفوليبيد. الكو تاعها الكاره للماء يقابل الكو الكاره للماء للبيكوش الاولى، والكوتي المحب للماء يروح يقابل الماء. هكا تروح شوفوا الاورغانيزاسيون تاعهم بهاد الاورغانيزاسيون تاعها معناتها هاد لوتو اسامبلاج تعطينا هاد الشكل دوبل كوش بي كوش. هاي ليك لا بي كوش دو فوسفوليبيد. هنا عندنا une représentation d'une membrane plasmique montrant l'organisation des phospholipides en bicouche lipidique. هامليك le milieu extracellulaire ou le milieu intracellulaire les deux milieux bien sûr فيهم الماء pardon. وهذا لو ميليو دائما يكون ما كاش فيه الماء باسكو علاش فيه الكوتي الكاره للماء تاع لي فوسفوليبيد. pour les phospholipides قال لك la membrane plasmique est fluide à cause des mouvements des lipides qui peuvent être. اول حاجه لا membrane plasmique على بالنا بلي عندها لا فلويديتي. واش معناتها لا فلويديتي؟ هي الميوعه. هاد الميوعه من واش جايه؟ عندها من لي ليبيد. هاد لي ليبيد عندهم لي موفمون، عندهم معناتها حركات qui peuvent être des mouvements fréquents et rapides, la diffusion latérale de gauche à droite معناتها diffusion latérale gauche droite, ou bien rotation
لا روتاسيون تكون يعني لا فوسفوليبيد ال ميم تتحرك تدور على روحها، او بيان يكون عندنا دي موفمون غار اي لون معناتها بيان سور لي موفمون فريكون اي رابيد معناتها عباره عن دي موفمون حركات كاينه يعني بكثره كاينه في الغشاء الهيولي في الغشاء اي سريعه تمتم تصرى. اما لي موفمون غار اي لون معناتها هي يعني نادره وين تصرى هاد لي موفمون وتكون بطيئه كيما لا باسكول فليب فلوب يعيطوها لو باساج دان فوي ا لوتر معناتها هاي ليك الفوسفوليبيد اللي تكون في البيكوش انترا سيلولير تطلع ليكسترا سيلولير، واللي تكون في ليكسترا سيلولير تطلع لانترا سيلولير تهبط لانترا سيلولير. Plusieurs doubles liaisons dans l'acide gras insaturé qui constitue le phospholipide permet la fluidité de la membrane plasmique. حنا واش نقصدو بها؟ عندنا certains lipides هاد الليبيد يكون فيهم دوبل ليزون كيما هنا كون فو فوايي دي دوبل ليزون. كي يكونوا عندهم فيهم دي دوبل ليزون واش يصرى؟ هاد لي فوسفوليبيد شغل تقصار الطول تاعهم يقصر، وقد ما كان ويولو انساتوري باسكو كي يكونوا فيهم دي سامبل ليزون يكونوا دي فوسفوليبيد ساتوري يعيطولهم لاسيد غرا ساتوري باسكو هذا هو لاسيد غرا داكور. لاسيد غرا تاعهم يكون ساتوري. اما اذا كان عندهم دي دوبل ليزون يكون لاسيد غرا انساتوري وقد ما كانت قد ما كان لاسيد غرا تاع لاشين هذيك كور اي انساتوري ça veut dire la membrane plasmique راح تكون تزيد لا فلويديتي تاعها داكور. يصافي معناتها قد ما كثروا لي ممبران لي في لا ممبران بلازميك دي فوسفوليبيد اللي يكون عندهم لاسيد غرا تاعهم انساتوري قد ما زادت لا فلويديتي تاع لا ممبران بلازميك. Carboné d'acide gras détermine le degré de la stabilité de phospholipides. واش نقصدو بهم؟ premièrement les chaînes carbonées هما هاهم ليك لي شين كاربوني اللي يكونوا داخلين في لي فوسفوليبيد. دونك اذا كانوا هاد لي شين يعني هيدروكربوني داسيد غرا يعيطولهم هيدروكربوني داسيد غرا ساتوري معناتها ما فيهمش لي دوبل ليزون ويكونوا دغوا ريكتيلين دغوات. هاد لي فوسفوليبيد كامل يعتبر فوسفوليبيد ستابل داكور. واذا كان لاسيد غرا انساتوري معناتها فيه دي دوبل ليزون ولا لا شين هيدروكربوني تاعو تكون كودي او بيان اون زيغزاغ كيما راكم تشوفوا هنايا. لو فوسفوليبيد كامل يكون انساتوري انستابل بيان سور ولا لاسيد يكون انساتوري. هادي واش يدل معناتها هذا ياثر في لا ستابيليتي تاع في لا فلويديتي تاع لا ممبران بلازميك. معناتها قد ما كانوا كاين اكزيستي des phospholipides insaturés dans la membrane plasmique قد ما زادت la fluidité تاع la membrane plasmique. La troisième propriété تاع les lipides c'est la propriété de stabilité mécanique. Le cholestérol هو اللي يلعب دور ولا هو اللي يدير la stabilité mécanique. معناتها la membrane plasmique est de temps plus stable qu'elle est riche en cholestérol. هنايا قد ما كان يكزيستي لو كوليسترول داخل لا ممبران بلازميك قد ما نقصت لا فلويديتي تاعها معناتها قد ما زاد ولات ستابل كتر معناتها تنقص لا فلويديتي تاع لا ممبران بلازميك. هنايا لا فلويديتي لا ممبران بلازميك اوغمونت بروبورسيونيلمون معناتها طرديا معناتها هي تزداد طرديا بروبورسيونيلمون avec le pourcentage d'acide gras insaturé. معناتها قد ما زاد l'acide gras insaturé قد ما زادت la fluidité. اما avec le cholestérol قد ما زاد le cholestérol قد ما نقصت la fluidité تاع la membrane plasmique. هنايا راح نشوفوا l'organisation du cholestérol au sein du لا بالكوش ليبيديك. هاوليك لو كوليسترول كيفاش يتموضع ما بين لي ليبيد لي فوسفوليبيد كي يتموضع ما بيناتهم ينقص لا فلويديتي تاع هاد لا ممبران.
c'est une molécule rigide, le cholestérol, on a le cholestérol, qui s'insère entre les molécules de phospholipides. Les phospholipides de la membrane augmente avec l'importance du pourcentage en cholestérol et diminue avec celui des acides gras insaturés. La stabilité mécanique تزيد كل ما يزيد le cholestérol وتنقص كل ما يزيد l'acide gras insaturé. La membrane plasmique نقولوا لها stable. Si le pourcentage est élevé en cholestérol, le cholestérol راهو زايد, donc l'importance en acide gras saturé. L'acide gras saturé, pas de double liaison, chaîne hydrocarboné rectiligne droite. حنا نقولوا une membrane plasmique stable كيكون عندها الكوليسترول élevé, معناتها كاين بزاف فيها الكوليسترول وفيها لي زاسيد غرا ساتوري, معناتها يكون فيها لي زاسيد غرا ما فيهمش لي دوبل ليزون, يكونوا ريكتيلين, يكونوا droite. اما membrane fluide معناتها انستابل, يكون l'acide gras insaturé يكون élevé ou peu de cholestérol et peu d'acide gras saturé. معناتها ماشي خاليه من الكوليسترول ولا خاليه من les acides gras insaturés, لا يكونوا فيها بصح يكونوا فيها غير شويه. les acides gras insaturés وشرحتهم قبيلات هما les chaînes hydrocarbonées coudées, يكونوا اون زيغزاغ, يكونوا يعني لا شين هذيك تاع الفوسفوليبيد تكون قصيره و كيما نقولوا ماشي ضوات, فهمتوني, اون زيغزاغ. هذه تزيد لا فلويديتي في لا ممبران بلازميك. سيمتري, هاد لا سيمتري هي لا كاتريام بروبريتي تاع لا فوسفوليبيد, سي لا كومبوزيسيون en lipides vrais entre les deux hémimembranes. معناتها بين هضرنا على لي زيميممبران واش هضرنا عليهم في لا فوا باسي. لي زيميممبران لا ممبران كي نقسموها على النص تعطينا يعني باسكو هي عباره عن بيكوش, معناتها فيها دو كوش تاع ليبيد. كي ندي كوش وحده هي عباره عن هيميممبران, معناتها نص ممبران. اكزامبل لي غليكوليبيد. لي غليكوليبيد عباره عن ماذا؟ لي غليكو جايه من كلمه سكر, ليبيد عباره عن الليبيدات, يعني الليبيد اللي يكونوا في لاكوش ليبيديك. هاد لي غليكوليبيد هما عباره عن سكريات لاصقين في الليبيد, سون لوكاليزي exclusivement dans les hémimembranes externes. معناتها هما يكونوا كاينين يعني غير, يعني كيفاش نقول لك exclusivement, يعني غير برا, ما يكونوش لداخل, يكونوا حاضرين, يكونوا موجودين يعني غير في الطبقه الخارجيه ولا النص الثاني l'extérieur تاع لا ممبران بلازميك. exoplasmique معناتها لا فeuille dense externe du l'asymétrie de la membrane plasmique. هذه واش يسبب l'asymétrie de la membrane plasmique. معناتها واش يولي لي ممبران اللي برا ما يشبهش لي ممبران اللي داخل, معناتها ما يكونش عندنا وجه التناظر. هذه يسبب l'asymétrie de la membrane plasmique. هذه يسبب يعطينا لا بروبريتي تاع l'asymétrie. لازم تتحفظ. détermine une structure de base, couche, qui est fondamentale à l'organisation de toutes les membranes biologiques. هاد لي ليبيد شنو هما؟ هي لي ستركتور دو باز. معناتها لو كان تشوفوا لا ممبران بلازميك هي عباره عن دي ليبيد لاصقين في بعضهم يعطونا لي دو كوش او بيان لي بي كوش ليبيديك كي فوندامونتال, معناتها هي تكون اساسيه à l'organisation de toutes les membranes plasmiques. لي ممبران بيولوجيك معناتها اي ممبران في العالم, يعني وين تلقاو اي ممبران تلقاها في لا سيلول هي عباره عن ممبران تتكون من لي فوسفوليبيد, ولي فوسفوليبيد يتكونوا من لي ليبيد. داكور. المعلومه الثانيه ou bien la deuxième fonction, c'est elle constitue une barrière imperméable où molécules hydrosolubles voient le transport à travers la membrane plasmique. هذا ومن بعد نشوفوه, voit le transport à travers la membrane plasmique. هنا بصح واش لازم تفهموا بلي لا ممبران ليبيد واش يكونوا اون باريير امبيرميابل. واش نقصدوا بامبيرميابل؟ معناتها
غير نفوديه. غير نفوديه معناتها ما تسمحش بالماء بالمرور، يعني بالمرور ما تخليش الماء يجوز اترافير هاد البارير هذه. معناتها باسكو حنا قلنا يعني لي ليبيد هما عندهم دو بول، معناتها بيبولير. ان بول c'est la tête pardon qui est hydrophile et le queue qui est hydrophobe. وهي حتى هاد لا بارير ما تسمحش حتى لي موليكول هيدروسوليب. هاد لي موليكول هيدروسوليب واش معناتها؟ هي لي موليكول دائبه في الماء، معناتها ما تخليهمش يمروا اترافير لا ممبران بلازميك. شرحنا لي ليبيد ولي بروبريتي تاعهم، دوك نروحو نشرحوا لي غلوسيد. لي غلوسيد هما عباره عن سكريات باللغه العربيه، يعني هذه باش ندير مبدئيا باش تدوا ديريكت تفهموا على بالنا نهضروا على لي سكر. لي غلوسيد هما عباره عن سكريات صح. Les molécules de glucides, toujours situées sur les membranes exoplasmiques. هاد لي glucides دايما نلقاوهم في لي ميمبران اكزوبلازميك، معناتها جايه في ميمبران اكسترن، معناتها لا فلافويدونس اكسترن نلقاوها غير في هذيك لا فاس برك. اي فاس نون سيتوزوليك، معناتها ماشي في لا فاس سيتوزوليك اللي تكون مقابله لو سيتوزول ou bien le cytoplasme. فلافويدونس اكسترن، نهضروا على لا فلافويدونس اكسترن، معناتها لي غلوسيد نلقاوهم دائما في لا فلافويدونس اكسترن. دوكا لا سيتوياسيون تاعهم تاع لي غلوسيد انا عرفناها. Elle se présente sous deux formes, les glycolipides et les glycoprotéines. صح. la nature تاعهم هما عباره عن لي ليبيد بلس لي غلوسيد، والاخرين هذوما لي غليكوليبيد. اما لي غليكوبروتين هما عباره عن دي بروتين بلس لي غلوسيد باردون. كامل لون تاعهم تقدروا تجبدوا كي نقولوا غليكوليبيد سي بون تفيق بلي انا بتفيق بلي كتهضر على لي غليكو سكريات اللي لاصقين في لي ليبيد. اما لي غليكوبروتين هما عباره عن سكريات لاصقين في البروتين. هادوما لي دو فورم لو غليكوكاليكس. عاودنا رجعنا في لو غليكوكاليكس. لو غليكوكاليكس ديجا هضرنا عليه من قبل بلي هو عباره عن لي غليكوبروتين او بيان لي غليكوليبيد اللي يكونوا في لافي اكسترن، اللي يكونوا اكزيستي في لافي اكسترن ou bien la feuille pardon externe كيما هامليك غليكوكاليكس. هامليك لي غليكوكاليكس هذيك لا فورم اللي يكونوا لاصقين في لي ليبيد، وهنا اللي يكونوا لاصقين في لي بروتين لي غليكوليبيد et les glycoprotéines. troisième élément chimique تاع لا ممبران بلازميك اللي هما لي بروتين. عندنا دو موديل تاع لي بروتين. عندنا لي زولوبروتين اللي هما عباره عن دي بروتين بور، معناتها ما فيهم والو، عباره غير على دي بروتين. اما لي زيتيروبروتين هما عباره عن دي غليكوبروتين باردون، هما عباره عن دي شين غلوسيديك بلس لي بروتين. هاد لي شين غلوسيديك اما يكونوا لينيير او بيان غاميفيي، معناتها لي شين غلوسيديك اما يكونوا لين وحده او بيان غاميفيي، معناتها متشعبه. ما هما لي غليكوكاليكس. هم لي زيتيروبروتين ياهم لي زولو بروتين. نهضروا على الانواع تاع لي بروتين باسكو علاش عندنا دي بروتين. نبداو يعني الاول برومي النوع الاول يعني، ومن بعد ديك تفهموا بشويه بشويه تفهموا هاد الانواع. عندنا لي بروتين انتيغري او بيان انترانسيك. هاد لي بروتين هم لي هيدروفوب، معناتها كارهه للماء. وين يجوا؟ يكونوا داخل لا بيكوش ليبيديك، هي تدخل في لا بيكوش ليبيديك. داكور. Quand elles traversent la couche lipidique, elles sont dites protéines transmembranaires qui traversent la membrane plasmique كامل ولا la couche lipidique كامل يعيطوا لها transmembranaire. Les protéines sont ancrées dans la membrane plasmique par leur portion hydrophobe. واش معناتها؟ كي يكون عندهم بورسيون، معناتها كيما نقولوا بورسيون هيدروفوب، معناتها عندهم جزء من هاد لي بروتين عندها جزء كارهه للماء. هذاك الجزء الكارهه للماء وين يتموضع داخل لا بيكوش ليبيديك، باسكو داخل لا بيكوش ليبيديك باردون ما يكونش كاين الماء. داكور. لا ريجيون هيدروفوب تكون دائما داخل لا بيكوش ليبيديك. لا ريجيون هيدروفيل تكون دائما ايور هايليك، اما برا يعني خارج لا سيلول ou bien داخل لا سيلول. دوكا لي بروتين ترانسممبرانير عندنا
hélice alpha ou bien feuille bêta. hélice alpha عندنا دو موديل فيها. عندنا تاع اندوما. هذه اندوما معناتها لا بروتين هذه تخترق الغشاء الهيولي مره واحده برك. هذا هو لو كوتي هيدروفوب تاعها، مره واحده برك تخترقوا بعضهم. داكور. اما بليزيور دوما ويعيطوا لها دائما هيليس الفا تخترقوا بليزيور دوما، يعني في بليزيور بارتي معناتها عندها شحال من بارتي هيدروفوب. وهذه هي لا فوي بيتا، تكون لا فوي فيرمي. هاوليك الشكل تاعها باسكو كابابل يعطوكم دي ديسان ويقول لكم عمروا لي ديسان على حسب. وبيان سور لي ديسان اللي يطيحوا لكم ماجوريتيرمون يكونوا داخل البوليكوبي. معناتها اي ديسان يكزيستي في البوليكوبي لازم تكونوا حافظين به بلي بالبيانات تاعو. autre type de protéines. عندنا d'autres types de protéines qui sont intégrées ou feuilles denses externes et liées par une liaison covalente stable à un groupement phosphatidyle inositol. معناتها le GPI. d'accord. دوكي نروحو نلقاو هنايا هاوليك لو بروتين تاعنا. انا بدينا نهضروا على لي بروتين انتيغري او فوي دونس اكسترن باسكو عندنا دو فوي اون دونس انترن و فوي دونس اكسترن اللي راح يكونوا يعني انتيغري دون لا مونوكوش اكزوبلازميك. اكزوبلازميك معناتها خارج يعني خارج الخليه، يعني برا الخليه. هاي ليك يكون لي avec une liaison covalente. هاي ليك la liaison covalente avec le groupement phosphatidyle inositol. d'accord, le GPI. اما اللي يكونوا لي بروتين اللي يكونوا انتيغري او في دونس انترن يكونوا liés par un acide gras. هاوليك l'acide gras. d'accord. نورمالمون تكونوا فهمتوني ابي بخي. دوكا معناتها لي زوتر تيب تاع لي بروتين هضرنا على لي تيب اللي يكونوا فيهم دي بارتي هيدروفوب ويكونوا هما كامل ترانسفيرسال معناتها تاع جزء على كامل. هاي ليك لا بيكوش ليبيديك. لي زوتر تيب عندنا اللي يكون فيها غير جزء شغل غير تقيس غير كوش ليبيديك ماشي بيكوش ليبيديك، توشي كوش وحده. الكوش وحده يقولوا لها مونوكوش اكزوبلازميك او بيان بروتوبلازميك. معناتها اما تقيس باردون لا كوش ليبيديك اكسترن ou bien la couche lipidique interne. La couche lipidique externe تكون هذيك لا بروتين تكون liée avec la couche avec le groupement PI معناتها le groupement phosphatidyle inositol. اما اللي يكون لاصق في لا فاي بروتوبلازميك معناتها لا فاي interne la feuille dense interne تكون liée avec par un acide gras. هاوليك l'acide gras. La deuxième protéine c'est la protéine périphérique et ou bien extrinsèque. هكا يعيطوا لها La deuxième protéine c'est la protéine périphérique ou bien يعيطوا لها extrinsèque. c'est la protéine hydrophile معناتها محبة للماء، تقدر تكون في الماء نورمال ماشي كارهه للماء كيما الاول اللي قرينا عليه. elles peuvent être اما externe معناتها extra cellulaire exoplasmique، اما تكون interne اللي تكون intracellulaire protoplasmique. معناتها لي بروتين بيريفيريك extrinsèque يعيطوا لها اما تكون externe ou bien interne معناتها extracellulaire matriciel ou bien hyaloplasmique cytosolique معناتها تكون في السيتوزول. كيفاش نعرفوها؟ لي بروتين extracellulaire هاي ليك سي هذه بالموف برك معناتها هي بحد ذاتها تكون لاصقه في البروتين واحد اخر اللي يكون ترانسممبرانير. هاي ليك لا بروتين extrinsèque intracellulaire اللي تكون داخل لا سيلول. هاي ليك اللي تكون هي تاني بحد ذاتها تكون لاصقه في نوتر بروتين اللي يكون هو بحد ذاته يعني جايز على
la bécouche lipédique. هاي la protéine transmembranaire وهذه la protéine périphérique. هنا نعطيكم un résumé تاع les protéines, l'organisation تاع les protéines. Donc là, on a deux modes d'organisation. On a intégré ou bien périphérique. Intrinsèque ou bien extrinsèque. L'intrinsèque, il est totalement جزء على la bécouche lipédique. معناتها يعطوا لها les protéines transmembranaires. ولا كاين اللي بارسيالمون جزء على بارسيالمون معناتها جزء غير على مونوكوش ماشي على لا بيكوش. لا بيكوش معناتها قلنا دو كوش، ولا مونوكوش معناتها كوش وحده، جزء على كوش وحده ولا في تقدر تقولوا في اللي تجوز على لا في اللي تقصدي تكون لي مع لا في دونس اكسترن، هذيك تكون انكري par le GPI معناتها لو groupement phosphatidyle inositol. اما اللي تكون lié avec la feuille dense interne تكون ancrée par l'acide gras. Donc la deuxième organisation c'est la périphérique extrinsèque اللي تكون externe معناتها extracellulaire ou bien interne intracellulaire. تاعكم اللي راهو يزيد عندكم هاليك transmembranaire عندنا دو اللي تكون هيليس الفا و هيليس و فورم بيتا. هذه تكون فورم اسمه بروتين بيتا فورم فيرمي معناتها مغلوقه، وهذه اما تكون يعني في دومين واحد داخله في دومين واحد كيما هذه عندها ريجيون واحده هيدروفوب ou bien plusieurs domaines اللي تكون فيها plusieurs régions hydrophobes. اما لي دوزيام اللي تكون intégrée بصح intégrée avec des liaisons lipédiques اما بلو groupement PI معناتها le groupement phosphatidyl inositol, c'est-à-dire vraiment désolé السنة راهو يتعود اللي تكون في الاكسترن في لافي اكسترن واللي تكون لاصقه avec l'acide gras par un acide gras c'est تكون في لافي interne. وهنايا les acides les protéines périphériques اللي تكون هاي ليك interne protéines internes وهذو les protéines externes. نشوفوا les mouvements des protéines dans le plan membranaire. معناتها هذه واش تزيد لا فلويديتي لا ممبران بلازميك. معناتها قد ما كاين لي موفمون تاع لي بروتيين قد ما زادت لا فلويديتي تاع لا ممبران بلازميك. دوك حنا واش نروحو نشوفو نحطو لا ممبران بلازميك ونشوفو لي بروتيين انتيغري كيفاش تكون. كي نحطو لا ممبران بلازميك دون ان ميليو كي يكون لو بي اتش تاعو 7.5 لي بروتيين انتيغري يكونوا ديسبيرسي معناتها مبعثرين نورمال في اما اذا حطيناه في دون ان ميليو à pH 5.5 نلقاو les protéines intégrées regroupées en agrégat désolé en agrégat معناتها شغل يتلموا en amas نقدروا نقولوا لهم en amas. les mouvements en amas معناتها تجمعات يقولوا لي بروتين متجمعين هكا في بلايص كاين بلايص ما كاش. Les mouvements de protéines sont moins fréquents. معناتها ما كاش بزاف ما اكزيستيوش لي بزاف لي موبري نورمال كاين لي بروتين لي موفمون تاع لي بروتين كاين غير شويه. Les protéines se déplacent par un mouvement lent à cause de leur grande taille. معناتها ما تقدرش يعني déplacer rapidement ou bien تمتم باسكو علاش لا تاي تاع لا بروتين راهي كبيره بزاف اما كي تجي ديبلاسي تستغرق وقت تكون بطيئة comparée à celle des molécules lipidiques. Bien sûr, par rapport les molécules lipidiques, la protéine راهي كبيرة les lipides sont صغار. par rapport لهادو le temps اللي تستغرقوا يعني le temps اللي يستغرقوا الموفمون تاع les protéines يكون كبير على le temps اللي يستغرقوا الموفمون تاع les lipides. Principalement par le mouvement de diffuse latérale. معناتها la diffuse latérale c'est شرحتها لكم قبل عاودوا ولو وشوفوها. dans la bécouche phospholipidique variation de pH معناتها هذه وقتاش يصرى لي موفمون تاع لي بروتين غير كي تكون كاينه اون فارياسيون دو pH. les fonctions de lipide تلقاوهم في لحقنا l'architecture moléculaire تاع la membrane plasmique. la membrane plasmique est mosaïque fluide asymétrique.
حنا هضرنا عليهم ديجا من قبل. قلنا بها ممبران بلازميك عندها دي بروبريتي، هي موزايك. علاش؟ باسكو فيها بليزيور موليكول، لي ليبيد، لي بروتيين، لي غلوسيد. داكوغ، معناتها فيها فسيفسائيه، فيها لي بروتيين، فيها لي ليبيد، فيها لي غلوسيد اكسيتيرا من لي موليكول. فلويد. علاش فلويد؟ لا دوزيام بروبريتي سي لا فلويد، لا فلويديتي. علاش فلويد؟ à cause des mouvements تاع les lipides et les protéines. Asymétrique. علاش؟ à cause des protéines, la dispersion تاع les protéines et le glycocalyx. La membrane plasmique est une mosaïque fluide asymétrique selon le modèle proposé par Sanger et Nicholson 1972, polycopie page 07. هذه خلينا منها. المهم الحاجه اللي لازم تعرفوها سي كو لا ممبران بلازميك عندها دي بروبريتي. هاد لي بروبريتي سي هما موزايك فلويد اي اسيمتريك. لور دو لا ممبران بلازميك هذاك واش قرينا راهو هنايا ملك لي فوسفوليبيد، لي بيكوش، لي بيديك، لي غليكوليبيد، لي غليكوبروتيين، لا ممبران لي بروتيين transversales ou la transmembranaire, les protéines intégrées, les protéines périphériques obliques, je pense les protéines intrinsèques obliques, ou les protéines extrinsèques, je ne l'ai pas trouvé. Non, les périphériques et extrinsèques. جيسبر تكونوا فهمتوا. وبهذا نكون لحقت لا فين لا فيديو ديالي. نتمنى تكون فيتكم وتكونوا استفدتوا. سي vous avez des questions ماذا بيا تبوزيوهم لي باش نقدر نعرف واش لازم نزيد واش لازم نقص من لي فيديو تاعي. ودابا ان شاء الله برك ربي يقدرني. وما تنسونيش بدعوي الخير والله فريمون ما تنسونيش معايا فريمون بدعوي الخير. ان شاء الله نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله اللي راح نبداو بها لو رول فيزيولوجيك تاع لا ممبران بلازميك دو لا ممبران بلازميك. اترككم في رعايه الله وحفظه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله.